أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على هديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. باب استحباب طيب الكلام وطلاقة الوجه عند اللقاء. قال الله تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين. وقال تعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والكلمة الطيبة صدقة. متفق عليه. وهو بعض حديث تقدم بطوله. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب استحباب طيب الكلام وطلاقة الوجه عند اللقاء. يعني إذا لاقى الإنسان أخاه فإنه ينبغي له أن يلاقيه بالبشر وطلاقة الوجه وحسن المنطق، لأن هذا من خلق النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يعد هذا تنزلا من الإنسان، ولكنه رفعة للإنسان وأجرا له عند الله عز وجل، وهو اتباع لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان دائم البشر كثير التبسم صلوات الله وسلامه عليه. فالإنسان ينبغي له أن يلقى أخاه بوجه طلق وبكلمة طيبة ينال بذلك الأجر والمحبة والألفة والبعد عن التكبر والترفع عن عباد الله. ثم ذكر المؤلف آيات منها قوله تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين. واخفض جناحك يعني تنازل وتواضع للمؤمنين، لأن المؤمن أهل لأن يتواضع له. أما الكفار فقد قال الله تعالى: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. لكن الذي يتلقى بالبشر وطلاقة الوجه هو المؤمن. أما الكافر فإن كان يرجى إسلامه إذا عملناه بطلاقة الوجه والبشر فإننا نعامله بذلك رجاء إسلامه وانتفاعه بهذا اللقاء. وأما إذا كان هذا التواضع وطلاقة الوجه لا يزيده إلا تعاليا على المسلم ترفعا عليه إنه لا يقابل بذلك. ثم إن طلاقة الوجه توجب سرور صاحبك، لأنه يفرق بين شخص يلقاك بوجه معبس وشخص يلقاك بوجه منطلق. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ذر: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. فهذا من المعروف لأنه يدخل في باب الخير والأجر والثواب، وهذا أيضا يدخل السرور على أخيه المسلم ويشرح صدره له. ثم إذا قارن ذلك بالكلمة الطيبة صار بذلك مصلحتان: طلاقة الوجه والكلمة الطيبة التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة، يعني اجعلوا بينكم وبين النار وقاية ولو بشق تمرة بالصدقة، يعني لو أن تصدقوا بنصف تمرة فإن ذلك يقيكم من النار إذا قبلها الله عز وجل. إذا كان الإنسان لا يلقى أخاه بوجه طلق فإنه
يقع في مذمة وفي كراهية مع أخيه لأنه يظن به الظنون. أما قوله صلى الله عليه وسلم لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق، فهذا فيه بيان إلى أن الإنسان لا يتكلف بمال أو بصدقة، إنما عليه أن يلقى أخاه بوجه طلق بالبشر والسرور، وهذا ليس فيه تكلفة مالية، إنما فيه محبة قلبية. أما قوله صلى الله عليه وسلم فإن لم يجد فبكلمة طيبة تقوا النار ولو بشق تمرة، فقوله بكلمة طيبة، كلمة طيبة مثل أن يقول كيف حالك، كيف أنت، كيف إخوانك، كيف أهلك، وما أشبه ذلك، لأن هذه من الكلمات الطيبة التي تدخل السرور على صاحبك. كل كلمة طيبة فهي صدقة لك عند الله عز وجل وأجر وثواب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم البر حسن الخلق، رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، رواه الترمذي وأبو داود. فالإنسان يقابل أخاه بالبشر والابتسامة والسرور، ولا يقابله بالعبوس ولا بالسواد ولا بالظلمة ولا الاشمئزاز، لأن ابتسامتك في وجه أخيك المسلم صدقة. ونكتفي بهذا القدر، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.